السلام عليكم البنات، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتمنى تكونوا غادي مزيان مع رمضان، ما بقى لي والو يمشي سيدنا رمضان. اليوم جيت لكم ان شاء الله فيديو جديده. كما كتشوفوا هنايا لي برودوي اللي كنديرهم مره بور ماكياج. شاسون بيان كو انا ناتور ما كنديرش ماكياج بزاف، سي غار ملي كنديرو، مي ما خشاش تكون عندنا كلكو برودوي. هنايا كتشوفوا دي بواد ميستير. هنايا لي برودوي كما كتشوفوا. غنبداو نحلوا لي بواد ميستير وتشوفوا شنو فيهم. هنايا هاد لي بواد كندير فيهم غير هذا الفيرني. كتشوفوا هنايا غتشوفوا عندي بزاف لي كولور ديال هاد لابواد. هاد لي دو بواد فيهم لي فيرني، هادو مارك ديال كيكو. عندي تقريبا كاع الالوان، عندي كاع الالوان ديال الفيرني عندي. وفرانشمون كناخذهم جوست في لا بيريود دي سولد، كيكونوا داير لهم دي بري انتريسونط اونتر 1 اورو و 2 اورو. كما كتشوفوا هنايا بريسك كاع الالوان. هنايا كيكو، هنايا غلقاو تاني هادي ديال كيكو. فرانشمون غير كديرها دغيا كتنشف. كاينه هادي وسي ديال كيكو مات، هادي كولور روج مات. كاينه وسي هادي ديال كيكو. غتقولوا بزاف عندك هاد لي برودوي د كيكو. هادي لا باز بيان سور كنديرها قبل ما ندير اي فيرني باش ما يبقاش تخلي ليا لا تراس. هذه حتى هي لا باز ديال كيكو. اوبارافون ما كنتش كندير كيكو، مي كنت كندير بلوتو لي برودوي ديال سيفورا. هذه بلوتو نشفات ليا، كنت كندير برودوي ديال سيفورا اللي ما بقاوش كيعجبوني بزاف. هذه لا كولور ديالها شوكولا غزاله. هذه ماشي كنت شريتها، مي عطاتها ليا واحد صاحبتي. كوكو سنه الا كنتي كتشوفي هذا الفيديو. هادي ديال لوريال نيميرو 135، خديتها لا غام مع واحد لو تروك دابا نوريه لكم من بعد. هي وهادي حتى هيايا، هادي نيميرو 355. وهادي هي لا غام ديالي ديال لي فيرني، مي جو ريست توجور فيديل لا مارك كيكو. نجيو هنايا هاد لا بتيت بواط. هادو غير لي بواط ديال لي لونيت اللي كناخذ وكندير فيهم هذا. هنايا غندي بزاف ديال لي كرايون، غنقلبهم هنايا باش تشوفوهم معايا. غتشوفوا معايا هنايا لا مارك كيكو اللي كاينه بزاف. راه عندي خلاوها عندي جوقه ديال لا مارك كيكو حتى هي. فرانشمون كناخذها غير في لي سولد. هنايا عندي لي كولور ديفيرونت. جو سي توجور باش ناخذ لي كولور اللي ديما الواحد كيلبسهم. كما كتشوفوا هنايا شنو تاني كاين هذا، كاين هذا توا غزال. هاد لا كولور هادي غزاله ما كتبان شي. هادو توجور مارك كيكو. وعندي دي مارك ديفيرونت، جو سي با كاين شي وحدين خديتهم من المغرب. كاين هذا كاين هذا كنديو بارفوا، سي غار ملي كنديو بور الحجبان، مي هي باش ما يبقاوش مشنتفين. هذا ديال سيفورا. كاين هذا هذا ماسكارا كولور بلو. هاد الماسكارا غزاله، صافي 4 انا كنديرها. خديتها من لا فارماسي، مي فرانشمون الي توب. كاين هاد العجيب هذا ديال لوريال اللي توجور فيديل لي دوبوي 5 ans. اللي بغات هذا الشفان ديالها يكونوا طوال. هادو فيه جوج، فيه لا بارتي بلونش بغات تحليها، فيه لا بارتي بلونش كديريها هي الاولى، ابري كتجي كديري لا بارتي نوار باش كيطلعوا لك الحجبان. باردون شفان. هذا سي ان تراسور بور لي لير اوسي مارك كيكو. وكما قلت لكم هنايا دوطخ مارك. هذا il est top. هذا لوريال. فرانشمون لي برودوي د لوريال سون توب. ايلاينر il est top كيبقى شاد بزاف. هاد ايلاينر ديال كيكو غري حتى هو ما بيش، مي مرة كنديرو، مي كيما قلت لكم انايا شوي با دو جونغ اللي كيدير الماكياج بزاف. هذا ديال الماسكارا كيما قلت لكم. باش نحلو لكم كما كتشوفوا هنايا في لا بارتي بلونش اللي كديروها نيشان هي الاولى، وابري كاينه ديك لا بارتي نوار كما كتشوفوا هنايا. هذه اللي كتمشط مزيان
mais franchement il est top. Franchement top, je vous le recommande. حيدنا من لي كريون tout ce qui est yeux. هنايا نجيو لي rouge à lèvres. غتشوفوا عندي بزاف، مي فرانشمون بارفوا كيبقاو محطوطين شحال. سي غار دو غار ملي كندير انا غنوري لكم شاك كولور ديالها ومنين خديتها. هنايا كما قلت لكم غنبدا لكم بلي روج اليغ. هذا ديال كيكو، مي لا كولور ديالو كما كتشوفوا هنايا ديسكريت زوينه. كما كتشوفوا ما غتبانش لكم، مي هي ديسكريت. هذايا زويون. هذا ديال لوريال لو 335. هذا هو اللي خديته مع ديك لاكام ديال لي فيرني، كنت خديته من لايروبور ديال مدريد. شوفوا لا كولور ديالو، اللي هذا فونسي روج فونسي، مي فيه واحد لودور غزاله بزاف. كاين هذا كيكو، مي ما عجبتنيش لا كولور ديالو ملي خديته، ما غتبانش لكم، مي ها هي لا كولور ديالو بحال لورانج. ما لا كولور ديالو ملي كديرها في لي ليف ما كتبانش. ما عجبنيش فرانشمون، ما عجبنيش. كاين هذا ديال ديور، غير ستيل ديالو زوين. هذا ديال ديور اللي ديسكري بزاف، هانتوما غتشوفوا هنا واحد ديك الغوز ديالو باب زويون. واخا انا تشوفوا عندي هادشي، مي فرانشمون سي غار ما كنستعمل. هذا ديال كيكو لو 405. هذا بحال ما داير والو، فرانشمون il est top سو ديسكري. انا جيسي توجور ناخذ شي حاجه ديسكريت باش كاع ما كتبان. هذا لو روج ديال كيكو، هذا 03 تا هو داير بحال هذا ديال لوريال. هانتوما غتشوفوه هنايا سي بريسك لا ميم كولور. كاين هنايا نجيو لهذا تاني كيكو، لا بليبار عندي لي برودوي كيكو. هذا مارون فونسي بزاف، شوفوا هنايا لا كولور ديالو فونسي، مي كيجي زوين سورتو في ليفير. هذا تاني ديال لوريال لو 303. هذا واحد لو روز بارد، ما غيبانش لكم هنايا حيت ميم في الفم ما كيبانش بزاف، مي فرانشمون بارد. برودوي ديال لوريال تا هما كيعجبوني. هذا غلوز ديال كيكو، بارفوا كنديرها على فوق هذا الروج عليغ، كتجي زوينه. شوفوا مثلا غنديرها فوق هذا، كتعطي لو فوليوم. كيفاش كتبان كتعطي لو فوليوم لي ليفر. اي بيان سور قبل ما كندير هادو كاملين ضروري كندير ليدراتاسيون لي ليفر بهذه ديال بيوديرم، ديما كندير. وهادو كنخرجوهم شحال. هادي كيكو عندي دو كولور، هادو اكزاكتومون سو سون دي ليب غلوز. هذا سي لو روج، تقدري هو نيشان. هذا روز وهذا روز بارد عليه. مي فرانشمون يعني برودوي ديال كيكو بارابور كاليتي بري، فرانشمون ils sont top. sans oublier هاد البوم ليفر ديال سيفورا، كنت خديتها حتى هي فرانشمون اليدرات. هي دايره بحال هكا اشكال ايطوال، وكتخدمي بها مرة ديجا لودور ديالها زوين، اليدرات بيان. و لو بري ديالها ني با شير، دايما entre 3 à 4 euros. ما بقيتش عاقله على لو بري ديالها اكزاكت. مي هاد لي روج ا ليفر اللي وريتكم سورتو ديال كيكو كناخذهم لا بليبار في لي سول، ما كيكونوش شير بزاف. لي زوتر ديال لوريال هادوك اي سون شير. نجيو هنايا لهاد لو برودوي ديال لا روش بوزاي، كنت خديتو حتى هو من لا فارماسي. سي كريم كناخذ انا ديما ترانسبارونت. هذا ديال لا تري هوت بروتيكسيون. غنوريكم هنايا كي داير، شتو كي داير، il est transparent وكتحس ديجا ملي كيدخل لا بودغيا.
هذا ببخي 9 اورو عندنا هنايا 9 اورو باش كناخدو. وهنايا هذا تا هو كناخدو من لا فارماسي. هذا دي ماكيون معروف، دي ماكيون كناخدو تقريبا تا هو ب 6 اورو. هذا دي ماكيون هيدراتون او ميم طون. هذا كناخدو ديما بور البو سونسيل. هذا كنديرو للفيزاج ديالو وميم ميم لي زيو il est top. وهاد الكوريكتور ديال لوريال انستون انتياج اللي كلشي كيديرو معروف، كلشي كيبينو في يوتيوب. هذا داير تقريبا بحال 12 اورو مي il est top. بيان سور الواحد غيعزل لا كولور اللي غتجي مع لابو ديالو، مي سي ان كونساي il est top حيت ديجا لو تروك ديالو هنايا غير كتجي وكتاطالي على لي سيرن ديالك بلا ما تبقاي ديري بلي بانسو وداكشي. هذا ان كونساي il est top à acheter. وهنايا pour les poudres كندير هاد لا بودر ديال سيفورا. c'est une poudre compact matifiant ديال 8 heures. il est top. ça fait دابا 2 ans انا كنديرها و لا بلوبار دو طون تاني كيما قلت لكم كناخذ لي بون بلان كناخذ ديما من لي سولد. فرانشمون كتقدي غير هادي مزيانه يعني بارابور كاليتي بري الي توب. كنجي لهنايا هذا ديال سيفورا اوسي روز، لا كولور ديال الروز نيميرو 7. هذا كيشد لونغ توني ديالو، سي ان فاراجو الي توب وكتلقاو فيه حتى واحد لا كولور زوينين منين كديريها في هذا. انا غنديرها لكم جو بونس با غادي حيت il est discret aussi مي لو نيميرو ديالو كما قلت لكم لو نيميرو 7. نجيو لهنايا لهاد الثاني توجور برودوي سيفورا كوريكتور تا هو ديال 8 يعني مرة كنالتيرني ما بين هذا وهذا. هذا غير هذا خاصك دير سوا بلي دوا ديالك سوا بلي بانسو مي il est bien il est correct. وهذه هاد لا بتيت بلوتو لا بتيت ou bien لا ميني باليت ديال سيفورا تاني. هذه كنديرها لا بلوبار في الساك ديالي كما كتشوفوا هنايا فيها داكشي اللي نقدروا نحتاجو كوتيديانمون. ويلي توب فيه la partie ديال فاراجو، partie ديال لي لير، partie ديال لي جو. il est correct à 5 euros utile في لي ساك. هذا ديال شانيل، هذا فاراجو ديال شانيل il est un peu cher. هذه سي نيميرو 71 ماليس مي في المناسبات ولي خريجات زوينين il est top. غزال بزاف. هذا il est un peu cher 40 à 50 euros مي الواحد يعجبو. واخر حاجه اللي غنوريكم هنايا بوغ هيدراتاسيون ديال لي مان كوتيديانمون سورتو كنديرها في الساك ديالي. هادي ديال لوكسيتين. هاد لي دو برودوي ديال لي مان ils sont top. هادي ديال كريم pour peau sèche وهادي تاني كريم هادي بلي فلور وهادي داين فيها ما داينش فيها اكزاكتومون مي سورتو بور لي بو سيش. هادو كناخذهم بلوتو كناخذهم ديما افيك لا بتيت بواط كتجيني اوتي يعني ما يتخصوش لو ساك والو. كندير لها هكا كنحطها في لو بتي ساك ديالي. ان توكا في هاد لا بتيت فيديو جي اساي جوست نوريكم لي برودوي اللي كندير. نتمنى الفيديو يكون عجبكم، نتسنى التعاليق ديالكم وما تنساوش تابونا. السلام عليكم.